السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل وكمان وصل. ايش هو اللي وصل؟ وصلت اليوم معنا الغسالة اللي هي بالتقنية التركية سونيكاي، غسالة مع نشاف 2 في 1 12 كيلو. طبعا هذه عليها عرض مميز جدا ورائع جدا حتى يوم الخميس القادم ان شاء الله. تعالوا نشوف الغسالة هذه كيف بتشتغل، لانه احنا نزلنا عليها العرض وفي استفسارات كتير كيف يعني غسالة ونشاف في حوض واحد. هي الغسالة بتتكون اللي هي غسالة وبيجي معها البربيش، وبيجي هان كمان إلها بربيش لتصريف المية. الغسالة هينا نفتحها، تمام. هي النشاف تبعها حنشيله، بعدين عندنا حنشغله. هان في عندنا مفتاحين حمر موجودين، تمام. هدول بدنا نشيلهم. هيني شلت المفتاح الأول، سحب بنسحبه، تمام. وبنيجي على المفتاح الثاني، هيني سحبته كويس، وبنلف النشاف هيك ينملي بيطلع النشاف عنا. هي طلع النشاف عنا موجود. خلينا نحطه على جنب ونشوف ايش الغسالة. هذا البربيش للمية، هينا بنيجي بنحطه هان، وهذا بنحطه وين؟ في الماسورة تاعت المية. حنقول احنا حطيناه، طبعا احنا حنشغلها بس بدون مية. حنشوف هلا. هي جبنا مثلا الغسيل تبعنا، اذا حدا عنده غسيل حاجة بده نغسله له ماشي. طبعا عشان تنظف الغسالة لازم استخدم لها مسحوق غسيل كويس. طبعا هذا فلتر للمية، لما بتدخل المية هان كويس في فلتر إلها علشان اذا في اي وسخ في الهادي تكون المية نظيفة. هينا سكرنا هان، او خلينا نشوف. هذا اول حاجة، هذا بحافظ على المية اللي جوا. هان اذا انا بدي اصفي المية بحولها على السهم، هان بصفي المية. هذا للتشغيل طبعا مع مؤقت زمني للغسالة، هذا مؤقت زمني للنشاف. هينا حطينا الأواعي، وهينا شغلنا اللي هو حطينا هذه على المية نفترض، وهان هينا شغلنا. طبعا هي هيك بتغسل، طبعا بيكون لازم يكون فيها ميه واواعي. طبعا هي بتلف يمين، وبعد شويه بتلف اللي هي شمال، بتلف شمال وبتلف يمين زي ما احنا شايفين، تمام. طيب هلقيت نقول خلصت هان الغسيل. حط هان، نقول خلص الغسيل هيك. هلا بدنا نيجي احنا نعمل النشاف. طبعا شلنا الغسيل تبعنا اللي احنا غسلناه لنضيف، وحنجيب النشاف تبعها. هي النشاف حنحطه، طبعا احنا قلنا التنتين الحمر هيهم. حنجيب النشاف، هيني حطيته. وحجيب هدول التنتين الحمر عشان ما يطيرش النشاف، بأكبسهم كبس زي ما انا شايفين هيك. حطينا، وحنجيب هي الغسيل اللي غسلناه، طبعا هو حيكون مبلول. حطيناه هان، وجبنا هذه معاها. طبعا كل اللي بيغسله بيعرفوا. هينا حطيناها، وحنشغل التايمر اللي هو تبع النشاف. هينا شغلنا. طبعا هي حتعمل عملية طرد للمية، وهي عملية عصر. طبعا مش حتنشف تنشيف، هي بتعمل عملية طرد للمية. هي النشاف هيك صار شغال. طبعا النشاف بلف في اتجاه واحد، الغسالة بتلف في اتجاهين. خلصنا، باخد هذا. هيني طلعتها وطلعت الغسيل، اشوف الغسيل كيف. هي الغسيل طبعا نظيف. هذا بشكير ماركة بانوتكس. ماركة بانوتكس عندنا ماركة شركة محترمة وشركة رائعة جدا. بننصح بشراء قطن 100%. وكل التحية والتقدير لشركة بانوتكس والقائمين عليها عشان خلونا نستخدم المنشفة تبعتهم للغسيل. بدنا نيجي نصفي المية. حاجيب البربيش هذا تبعها، بحطه سواء في الهان، وبأضغط أنا على الاتجاه تاع تنزيل المية. بتنزل المية، وهيك بصير نلبس أواعي نظيفة. هذه الغسالة اليوم عليها، هذه بتسعى 12 كيلو. جماعة ايش يعني 12 كيلو؟ 12 كيلو يعني وزن
اللي بتتحمله الغسالة اللي هي المية والأواعي. كل الغسالات لما بنقول قديش مثلا الوزن، هي بتتحمل المية والأواعي اللي فيها ما وزنه 12 كيلو. غسالة رائعة جدا، خفيفة، سهلة الاستخدام، ممتازة جدا، وعليها عرض زي ما احنا قلنا. قديش العرض عليها؟ قديش العرض يا أبو جمال؟ إذا عرفت العرض أبو جمال، إذا عرف العرض عندنا حياخد غسالة مجانا. قديش يا أبو جمال؟ 200 شيكل. أبو جمال قال 200 شيكل، ولكن إحنا بنقول 179 شيكل. هي سعرها الأساسي 220 شيكل، عليها اليوم عرض 129 شيكل حتى يوم الخميس القادم. وتابعونا مع عروض جديدة مع شركة المهندس وسيم الحلو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.